السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نوجدوا واحد لابوش اولا سويس رول بواحد الجينواز اللي ناجحه 100%، بواحد الكريمه اللي اقتصاديه، كريمه الكراميل كتجي رائعه وكتخرج كميه لا باس بها. انا زينت الكيك ديالي وشاط ليا الكريمه، يعني تقدروا دير لكم حتى جوج ديال لي بياس، وفي المذاق كتجي رائعه، وحتى الملمس ديالها كما كتشوفوا كتجي مزيانه، يعني كتشكلوها كما بغيتوا. نبداو على بركه الله بالمقادير. اول حاجه غادي نبداو بالجينواز. غنحتاجوا 4 ديال البيضات، 120 غرام ديال السكر سنيده، 120 غرام ديال الطحين، غادي نحتاجوا واحد الفاني، وغادي نديروا نص معلقه ديال الخميره. انا كنفضل ندير فيها الخميره باش كتجي هشيشه. غادي نديروا واحد شويه د الملح ضروري، وغادي نبداو نطربوا البيض ديالنا. هنا ضروري من نطرب الكهربائي، وإلا كانت العجانه يكون حسن. غادي نضيفوا سكر عبر دفعات، كل مره نديروا شويه حتى نساليو ديك الكميه اللي عندنا. نضيفوا الفاني ونطلعوا البيض ديالنا حتى يتضاعف الحجم ديالو. صافي كما كتشوفوا. هنا غادي نبقى نضيف الطحين شويه بشويه وكنخلط. هنا انا مزربه الفيديو باش ما يجيش طويل، ولكن راه غير بشويه. غادي ندير هذيك الخميره مع الطحين، وغادي نبقى نضيف، غنقسمها على 3 أو 4، غير شويه بشويه باش نتحكم فيه، وكنخلط في نفس الاتجاه باش ما كيطيحش داك البيض. كنبقى مستمره حتى نسالي الطحين ديالي. ودائما في نفس الاتجاه. ها هو الخليط ديالنا وجد، كيبقى على شكل كريمي، ما خصناش يطيح. الا طاح ما غاديش تنجح لينا الجينواز. كنجيب اللاطه اللي غتدخل الفران، كنفرش فيها ورق الطبخ ضروري، وغادي نخوي هذيك العجينه ديالي. صافي في هذه المرحله انا شعلت الفران على 180 درجه وخليته كيسخن شويه. صافي نقدوها في اللاطه مزيان باش تجينا متساويه. الفران شعلته من الفوق ومن التحت. الجينواز كطيب في واحد المده اللي وجيزه، ما كملاش 10 دقائق كتكون واجده. صافي ها هي كما شفتوا كتجي رائعه. غادي ناخذ واحد ورق طبخ اخر تكون في نفس القياس، غادي نرش عليه واحد المعلقه صغيره ديال السكر كلاصي باش ما يلصقش لينا. صافي وغادي نحاول نشوف واش الجينواز ديالي ما لاصقاش من الجناب، ونقلبها على هذاك الورق الاخر. صافي راه كتحيد بسهوله. الا كانت سخونه بزاف ما تحيدوهاش باش ما يصبروا عليها واحد 5 دقائق، عاد حيدوا لها داك البابي والويوه. ما تحيدوهاش مباشره الا كان لاصق. صافي هنا غادي نبدا نلويها باش تبقى شاده ليا هذيك الفورمه. صافي وغادي نجيب واحد المنديل اللي غادي نلويه فيها باش حيت دغيا كيتحل باش يبقى شادها ليا، وغادي ندخلها للثلاجه. غادي نخليوها تقريبا واحد ساعه المكانه، وغادي ندوز انا هنا باش نحضر الكريمه. غادي نستعملوا كريم شونتيي. انا استعملت هذه القطعه عند اللي كيبيع لوازم الحلويات، دايره 12 درهم، واستعملتها صدقات لي مزيانه الصراحه. غادي نحتاج كاس لارب ديال الحليب يكون بارد، ودانيت ديال الكراميل حتى هما باردين كاملين. حتى الكريم شونتي خشيتها في الثلاجه باش كتطلع مزيان وكتجينا شاده راسها، كتجيب واحد القوام رائع، تقدري تخدمي بها كما بغيتي. هاد الكريمه كتجي الصراحه رائعه بالنسبه للناس اللي كيخدموا لي كوموند. راها كتجي تبارك الله، كتخرج كميه مزيانه وكتجي ناجحه. الاساس هو انهم يكونوا المكونات كاملين باردين مزيان باش دغيا كتطلع وكتجي شاده راسها. ها هي الكريمه من بعد ما طربناها كتجي شاده راسها، القوام ديالها غزال، وحتى المذاق كيجي غزال.
ما جاتش حلوه بزاف. ما عرفتش هذيك الكريمه ديال الشونتي اللي شريت ناقصه المذاق مقارنه بايديال، ولكن جات مزيانه هي هذيك. صافي هنا غادي نخرج هذاك الجينواز من الثلاجه. كما كتشوفوا راه كيبقى شاد الفرن وما كيتهرش. هنا ضروري غادي نسقيوه حيت الجينواز كما كتعرفوا كيكون ناشف. انا درت واحد السيرو اللي فيه تقريبا كاس ديال الماء مع 3 المعالق ديال السنيده وواحد ساشي د الفاني باش نسمت، حيت الكراميل كيتواتى مع الفاني. تقدروا تنسموا حتى بقشور الحامض اولا قشور الليمون، ولكن حيت انا مستعمله الكراميل استعملت الفاني باش كيجيو المذاقات متواتين مع بعضياتهم. صافي هنا سقيوها مزيان. ضروري تشرب هذاك السيرو. صافي غادي ندوز باش غادي نزينها. غادي نديروا واحد الكميه ديال الكريمه في واحد البوش اللي غادي نزوق به. من بعد نتوما تقدروا تزوقوا باي طريقه بغيتوا. انا استعملت هنايا واحد شويه درته في البوش، واللي بقى غادي نديرو لداخل وغنزين به من برا. وانا قلت لكم الكميه راه تبارك الله ما شاء الله. صافي غادي نبدا نعمر لابيش ديالي من الداخل. غادي ندير واحد الكميه لداخل وغادي نخلي باش غادي نغطيها من برا. هنا انا كاضافه غادي ندير واحد شاريط ديال الكراميل، تعطي واحد الاضافه زوينه، وحتى في المنظر كيجي الشكل ديالو زوين. صافي وغادي نبدا نلويها. غادي نحيد لها الجوانب باش تجيني متساويه. وغادي ننزلها في طبق التقديم باش غادي تبقى فيه تما. غادي نزينها. صافي هنا غادي نحاول نغطيها كامله بهذيك الكريمه. تقدروا تذوقوها بشكل اللي بغيتو. انايا درت واحد التزيين اللي هو بسيط وجات في المنظر ديالها الصراحه جات زوينه. صافي انا هنايا دهنتها، حاولت انني نقاد جميع الجوانب حتى لتحت. ردوا البال باش تجيكم من التحت حتى هي فيها الكريمه. صافي حاولت نسرحها غير بهذيك سباتول. وغادي هنايا راه مشى لي بعدا واحد المقطع ديال التزيين، كان ديشارجا ليا التليفون وكان كيحسب لي راني كنصور، ومشات لي واحد البارتيه كامله ما تصوراتش. المهم كنعتذر، نعوضها لكم فيديو اخر ان شاء الله. صافي هنايا انا غادي نجيب فرشيطه، غادي نحاول انني نجرها غير بالفرشيطه واحد شريطات خفافين باش تجيني هكاك موجه. نتوما تقدروا تذوقوا بالطريقه اللي كتفضلوا. صافي وهذاك الجزء الاخر غادي اللي خليت في لابوش، ديك الكريمه اللي خليت في لابوش غادي نحاول ندير بها وريضات. ودرت الكراميل من الفوق، ودرت واحد الحبيبات ديال الشوكولاته. نتوما تقدروا تذوقوا بالطريقه اللي كتفضلوا. المهم هذا قبلوا عليا تزيين بسيط، ولكن في المنظر وفي المذاق جات رائعه. غادي نقطع معكم طريف باش تشوفوها كيفاش جات من الداخل. وهذاك الكراميل حتى هو كيفاش كيجي من الداخل. بالصحه والراحه. كنتمنى انكم تجربوها وتنال اعجابكم. شكرا على المتابعه. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. خليتكم في امان الله. الى اللقاء.